عملت كنافه بالمانجا بس تحفه تجنن. تعالوا اقول لكم عملتها ازاي، يلا بينا. عندنا بقى الكنافه بتاعتنا كانت في الفريزر، طلعناها وعاوزينها تبقى متلجه علشان لما نيجي نفتفتها كده تقوم تتفتفت معانا. جبنا الصاج بقى بتاعنا وهنبتدي نعمل فيه طبقه من الكنافه. ايوه كده اهو، بصوا كده اهي. دهنا القارب بقى بتاعنا دهنه كويسه قوي بالسمن، ونبتدي بقى ايه نعمل فيه الكنافه بتاعتنا. نفرد طبقه كويسه قوي من الكنافه. عملنا كده بقى طبقه كويسه قوي من الكنافه وظبطناها اهو. نبتدي بقى ايه نحط عليها السمن، نرش عليها بقى كده رشه سمن كده وندخلها الفرن ويلا بينا. وكده خلاص حمرنا قارب الكنافه بتاعنا، وننزل بقى عليه كده بالشربات. حطيناه على الكنافه ونبتدي بقى نكمل بقيه الكنافه. عندنا بقى كريم جانتيه ونزلنا عليه بكوبايه لبن ونبتدي بقى نضربه كده. الكريم جانتيه بتاعنا خلص. نحط بقى القارب وننزل بالكريم جانتيه عليه. نفرد بقى الكريم جانتيه بتاعنا. فردنا الكريم جانتيه بتاعنا وندخل القارب شويه التلاجة ونكمل بقيه الوصفه. جبنا بقى باكوين جيلي بالمانجا اهو، وعندنا بقى كوبايتين ميه سخنين ونبتدي بقى نقلب. وكده خلاص الجيلي بتاعنا برد. نجيب بقى الكنافه بتاعتنا وننزل بقى بالجيلي كده ايه واحده واحده علشان ايه ما يبوظلناش الطب اللي تحت اهو كده. وندخلها بقى التلاجة لغايه ما تسقع. وكده خلاص خلصنا قارب الكنافه بتاعنا، الكنافه اللي بالمانجا اللي عملناها، ونبتدي بقى نقطعها. وكده خلاص عملنا احلى كنافه بالمانجا. بصوا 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 اهي، بسم الله ما شاء الله. بصوا طبقات حاجه كده جميله اهو، جديده حلوه بجد. بصوا نقطع بقى كده اهو. بصوا بجد تحفه. وكده عملنا احلى كنافه بالمانجا. يا رب تعجبكم، يا ريت تجربوها وقولوا لي ايه رايكم فيها.